السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا في خير، نتمنى تكونوا في احسن احوال. كما تلاحظوا بالنسبة لهذا الموديل هذا اللي هو موديل السلماني الشوك على لونو ماشي شواري، شي حاجة top صالون، اللهم بارك، شي حاجة يا سلام، صوره جميلة مع هذا الصالون هذا، لا l'éponge لا الزربيه اللي عطات واحد اللمسة جميلة. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهذا الصالون هذا يا سلام، شي حاجة يا سلام. سيدي خالد، بالصحة والراحة الصالون ديالك.